مو كلش كلك، تعال شوية منا. ها هي فد شي. يلا. اي. يا الله، كواليس. اي. ما اعرف احكي. كافي عاد، يلا حتقدم الحلقة بالبرر. خلينا نبلش بالناس. يلا بلش بالناس. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحه؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ وهاي المقدمة طبعا وراكم. اليوم عندنا تجربه اجتماعيه، راح يرافقني واحد. التجربة الاجتماعية اليوم راح تكون انه انت قاعد تمشي، راح توقع المحفظة مالتك، راح اجي اني اخذها، نشوف رد فعل الناس ايش راح يسوون. هل يا ترى راح يطلع الشعب حرامي؟ نشال. نشال. علي النشال. نشال سواء الفيسبوك. فيسبوك. لو يطلع الشعب بخير. شريف. شريف. عفيف. فخلنا نثبت لكم هذا الشيء. والله. ونطلع الغيرة العراقيه. يا راجل. شباب يلا تعالوا خلينا نروح نشوف العالم. يلا. ونجيكم. حبيبي نفسك مال ولد وقعت منه هسه. مال ولد؟ هي وقعت منه. بيني وبينك، بيني وبينك. هم يسوى حبيبي. بيني وبينك. يسوى والله. يا اخي بيني وبينك. يا ولد. لا لا لا، بيني وبينك. صديقي. بيني وبينك يا اخي. محفظتك وقعت يا ولد. اوفا اوفا، بيني وبينك. هم يسوى والله. ترى بيه فلوس ليش؟ حرام يا اخي، حرام. تعشى. ما عليه فلوس، خطيها هويته الولد. هويته رجعها بعدين. حبيبي. حبيبي هذا باقها، باق حبيبي، فلوس محفظتك، باق محفظتك الولد. حبيبي. خبرك تصير ما تستحي. حبيبي. باق محفظتك غدا، رجعها رجعها، لا رجعها ما تستحي. عيب عليك والله. رجعها رجعها، لا رجعها رجعها. اوفا اوفا حبيبي، اخويا اخويا. حبيبي تفتهم شيء؟ حبيبي هو اخذ منك المحفظة من وقعت. حبيبي تفتهم شيء؟ دخيلك. حتى تحكي. مو زين ما تعرفت وياك وايش عم تكلف اللي. حبيبي بس تسمعني تسمعني. دخيلك. انت تفتهم شيء؟ كاميرا. هسه قوم قوم قوم، اجا اجا ولد، اجا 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 ولد، يلا قوم قوم. ها؟ وقعت من الولد. شنو هذا وقعت من الولد؟ ما اذا وقعت من الولد غير بيها مستمسكات انا ارجع للمستمسكات. ما يخالف. اهم شيء الفلوس. يا فلوس عمي. بيني وبينك، بيني لا وبينك. زحمة يا ولد. ما ده يا ولد جيبها. لا بابا. شنو بابا؟ في مستمسكات خطيه. انا ارجع للمستمسكات. وذا اهم شيء بيه. الفلوس، بيني وبينك تقاسم. لا حبيبي يا ولد. لا لا. تعال. شرفك بيني وبينك. لا. دخلينا نتقاسم بيها معود. اسكت. جيبها، ايش بيك رحمه لوالديك. تعال يا ولد. فلوسي جتنا بالقاع من السما، شكو ما بيها؟ يخالف حبيبي، مستمسكات بيها خطيه يتبهذل. شنو يتبهذل؟ أنا أرجع عيالي. شنو أنا ذا خبرة وأرجع فلوس؟ عيالي. تريد فلوس انا اعطيك. لا ما عمي عندي انا اريد فلوس. انا اريد هاي الفلوس بهواية. ما يخالف. الولد باك محفظتك. انا بقتها. اي انت بقتها. انت لقيتها بالقاع وخذتها ورادي هو رادي ابوك من شنو ولد؟ محفظة بيد يعني محفظة بيد فوقها. محفظة بيد. بيدي. خلاص. خلاص انت بقتها. انت والله لا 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 حبيبي شنو انت؟ نزل ايدك. لا لا لا. لا نزل ايدك. لا لا لا، انت بقتها، انت بقتها. لا لا وجهك. لا لا ما لا لا، لقيتها لقاها بالقاع وخذاها من عندك. سمعت؟ هو اللي قاع بالقاع حبيبي. والله. حبيبي شنو؟ جيب جيب ليش؟ تعال تعال. ليش؟ يا شرطه يا شرطه يا شرطه حبيبي ايش فيك؟ المحفظة مالتك لا لا؟ جابها يمك وقعت ولا شالها؟ وين شلتها معود؟ هو شالها، هو من شالها. الثانية، من الثانية. هو طاق اياها بيده. بيد من يعني؟ بيدي. اي انت ما شلتها. تستحي. ليش تبوقها؟ شنو ابوك حبيبي؟ هو الولد اخذها وقعت من يمك والولد اخذها، شنو انت ابوك؟ صدق تحكي دلنا. المحفظة بيد من انا شفتها. بيده هو. حبيبي انا جبت لك انت ليش لازم فوق ما قال لي؟ دخل ايدك. فوق ما قال لك شنو؟ فوق ما قال لي. والله ولدك والله أخوي. ولدك اخوي. ايش كبرك تصير؟ حبيبي المحفظة وقعت من يمك وهو بيد اخذها. من شفتها اني. مقلب اخوي. تجي ولد، يلا يلا تعال اوقف يمك. ذبها ذبها ذبها. وين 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 وين؟ تعال يا ولد، ايش بيك؟ يا ولد. شنو شكو؟ تعال تعال تعال. بيك يا محفظتك. معود، بيني وبينك بيني وبينك. لا. محفظتك هاي وقعت. شنو محفظتي معود؟ ايش بيك؟ جيب جيب. لا لا لا. جيب. ليش شكو بيها؟ محفظتك. شنو محفظتي؟ هذا باقها الولد، باقها. كبرك تصير. لا باقي بابا، الولد هاي حبيبي. محفظتك. محفظتك هاي وقعت. شنو محفظتي؟ هو باقها، انا قلت لا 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 طيب، لا. هو هذا باقي؟ هو باقها، انا ما عليه. هاي محفظة مالتك وقعت من يمك. كبرك هاي تصير مو عيب عليك. لا هاي اخذها الولد. شنو اخذت؟ انت بيد من بقتها. شفتها بيد من شفتها. بيده هاي، بيده. خذها خلاص، من عنده. لا لا وقعت وقعت بيدك، وقعت هي من بيدك. عنده. لا لا خل خبر الامن، خل خبر مو عيب الشرطة. عليك. يا من يا مو عيب خبر عليك. الشرطة ما لا، جواه. قوم قوم قوم. جولد جولد جولد، يلا يلا. الله خل اشوف هذا يطلع حرامي لو لا. حبيبي. ما تودي له المحفظة وقعت من عنده؟ ها؟ ما تودي له هي؟ لا شنو معود اسكت. حجي. اسكت اخي معود. ما يصير ما يصير مال الولد. لا، لا. اخي اخي لا اخي لا معود، اوفى اوفى اوفى. تعال اوفى تعال، اوفى. تعال. بيني وبينك بيني وبينك بيني وبينك اقسمها. فلوس فلوس بيني وبينك. انت ما تستحي على نفسك؟ شنو ما استحي؟ بيني وبينك هاي. هاي المحفظة مال ولد، هاي مال ناس، هاي شلون تاخذها يا انت؟ اخي شكو بيها بيني وبينك. اخي ما يصير، هاي مال ناس، هاي ما يصير تاخذها انت. حبيبي الولد باق محفظتك صار لي ساعة توسل بي. اخي الغالي، هو انت باقي. تمشي منا محفظتك وقعت. غير تصيحني تحطها بجيبه. لا هو حطها بجيبه غير صار. تصيحني. ادري اخي، اخذها من عندك انا. هي سلفتك. المحفظة وين هسه؟ المحفظة مو بيدك. المحفظة انا اخذتها. خلاص. منك، راد ياخذها منا. لا هو راضي ياخذها. أخي. هو راضي. هو راضي ياخذها. هو راضي ياخذها والله والله. راد ياخذها. لا والله هو راضي لا، هو ياخذها. راد ياخذها، كان ما صيحتك اني. لا انا صحت. هو صاحك. انا صحت، هو صحته. لا انت وقعت المحفظة، انا جاي منا. انت ادري. زين انت اوقف توقع المحفظة، ليش تشيلها؟ غير تصيحني تقول لي وقعت المحفظة؟ لا هو راضي شنو ياخذها هو؟ ويغني. تعرف ايش قال لي؟ تعرف ايش قال لي؟ تعرف ايش قال راد ياخذها ويطلع قبل. منو انت غير؟ انت. لا اسمع حبيبي، انا هلهل هسه، اسمعني. اخي انت وقعت المحفظة من الولد. إيه. انت جاي عاد تمشي، اخذتها وردت تطلع قبل. اسمع، وتخلص. اسمع. انا ما انا ما خليتك. شفت. تعرف ايش قال لي؟ تعرف ايش قال لي؟ تعرف ايش قال لي؟ تعرف ايش قال لي؟ قال لي خلينا نتقاسمهن سوا. عيب عليك صدق كذي. أخي الغالي. جيب المحفظة، جيب المحفظة. أخي يلا يلا روح بدربك، يلا. اخي الغالي. يلا راح بلدك. حبيبي اخوي الغالي، خلينا نصعد بالدولاب. يلا. هذا هو اللي يسوي خير، لا تسوي خير. شباب يمكن باقوا المحفظة مالتي. شباب اذا عجبتكم الحلقة سووا لها like، ولا ما عجبتكم سووا لها dislike. ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم. شغله واحدة حبيت انوه عليها، انه انا اول عراقي يسوي مقالب باليوتيوب العراقي كله، فعيب على كل YouTuber انه يقلدني ويقلد افكاري، مثل ما كل ال YouTubers قاموا هسه يسوون مقالب بحيث كرهوا العالم بالمقالب مالتهم، مقالبهم كلها اتفاق، مقالبهم كلها يعني مثلا شلون اقول لكم؟ زوجني اختك بالسر، يعني هاي اصلا مقالب ما بيها فائدة للمجتمع، احنا من نسوي مقالب نسوي مقالب تفيد المجتمع العراقي. فيا ريت انه الشخص اللي يسوي مقالب okay خليه يقلدنا، بس خليه يسويها بشغله بافاده للمجتمع. وخل اقول لكم شغله ثانية، اي شخص يقلد ما ينجح، لا تحاول تقلد اي شخص، اصنع شيء بنفسك. مو شفتنا احنا صنعنا مقالب ونجحت انت قمت هم تسوي مقالب، فهذا الشيء عيب عليكم وعيب على كل شخص عنده قناة انه يقلد شخص ويشوه صوره المقالب. والسلام عليكم ورحمة الله. راح يبوقونه. طقت وين ما طقت.